السلام. اليوم فات شيء كنضيفو ترحب بكم نلقي عليكم تحية. بالنسبة اليوم عندنا خلاط هذايا اسمه شوكي سكاليتي. عنده اشكاليتين، يعني دو بروبليم. عنده واحد الكتريك وواحد ميكانيك. يعني عنده اول حاجه الكتريك ما يخدمش فيهوش اليمونتاسيون، وثاني حاجه حتى كي يخدم عنده ما يرحيناش. نبداو بالالكتريك وبعد نمشيو للميكانيك. منحطوش هذا شفتوه لما جاتيش من هنا يتحرك. وبعد ثم ديريدي من هنا واحدة منا اشتغلت. هذا هذي بوتون بوسوار تاع الأمان، تاع زر الأمان. قبل كل شيء أول حاجة باش نشوفوها لازم نشوفو الشكل تاعنا يخدم ولا لا. نشوفو عنده هذايا الأزرق وعنده المارون اللي هو يجي المارون يجي فيه هذا. يعني نشوفو الشكل تاعنا نبدو بالأزرق. عندنا شكل هذا تمشي تو نشوف المارون، يعني الاليمونتاسيون في الشكل تاعنا موجود. نبهليس شنو ناكل. شوفوا تاع الأمان باش نتواصل. كاين شوفات جملة شوفوا الخيط في النص ديريكت نتاع الأمان. شوفوا وين داير تعدى المياه. يعني عمل إشكالية في هذا. شوفوا الشربون يتعبر ولا لا. نحو الميزان تاعنا نجمرو الخيط تاعنا باش
كذا صور متكون سايبين نعملو نبلاسمون تاعهم. الزور خاطر كان باش تقلب الخيط تولي تدور بالسونس انفيرس، ولهذا باش منبقاوش احنا نلوثو ونجمدو الخيط نتاعنا هو لومبلاسمون نتاعو تعرف. هذاك نحطوها توا باش نحلو الموتور نتاعنا ونشوفو شنو حكاية علاش ميخدمش. نحو الرسالة تاع الشغلات الزين تاعنا ماشي تاع الخيط. نجربو
في هذا. باش نجربو في الكوتي إلكتريك. شنو نعملو لهنا؟ باش نلغو الأمان، باش نعملوها ديريكت بالخيط هذا. يعني باش نحط هذي باش نجربو بها، نحط خيط تاع البوطون بوسوار مع خيط تاع الأمان، والخيط الآخر تاع كيف البوطون بوسوار مع خيط الأمان. نخش على هنا. ندير الثالث من المواد ندخل هذا كذا. توا نحط البريد تاعنا باش نجرب المكان تاعي. نحط هذا نكون نشدوها مش نخدموها لما نتحكم. فوالا يعني الديفو تاعنا عندنا موفي كونتاكت في هذه، عندنا موفي كونتاكت قلنا في واحدة هذه أخرى نحطوها فيها باش نصنع. كما تشوفوا هنا عملت لك طول نحاس باش نحي الكلسيو اللي في الفيشة هذيك ودخلتها صوتي هنا نمسكها نحي الكلسيو ونجرب ونشوفوا دراه عمليتنا نجحت ولا لا. نورمالمون إذا كانت راهي نجحت ولا نجحت نجو توا للأخرى الفيشة ولا توا نحاولوا نجربوها قبل ما نركبوها. نجربوا أنا هنا هدايا الأمان وعندي يقدر البوطون بوسوار لما ما تخدم صار تخدم. بسم الله. توا باش نشوفو كوتي ميكانيك ان شاء الله. نحاول نحلو كوتي ميكانيك ونشوفو شنو النظام تاعها. ثم كربيس
نشوفوا الزنبرة نتاعنا هذه سميها عليها. شوفوا الكمية الخير. قلنا في الكوتي ميكانيك ديفو عرفناه اللي هو عندنا اللاكس هدايا. اللاكس هدايا كما تشوف فيه عنده دو ميبلا، ميبلا منه وميبلا منه، ماهوش اروندي معناها. وهذه اللوجمون نتاعو، هذايا المجال نتاعو. المجال نتاعو هو لكشة بلاستيك اللي هي تكلت. باش نعمل انا نظفتها توا، كانت فيها اوساخ نظفتها، وتوا باش نعمل لها ماده تسمى تكنوفيت. التكنوفيت هذا عباره بلاستيك باش نعمل لي دومي بلا لهنا، باش نخلط التكنوفيت نتاعي وباش نصبو لهنا، وبعد نحط لاكس نتاعي في بقعته حتى اللي يشيح في سفيسة خاطر هو. وبعد في المونتاج تنوريك في السيتك نرجعو اللاكس نتاعي بقعته، لازم يدور ليبر، يدور ليبر. هذيا نسكوها باش تدخل في البقعتها. من بعد ما نظفناها ثم رونديدا نحطها هنا وتوا باش نخلطو التكنوفيت هذايا تاعنا. عندنا بودر وعندنا الليكيد نتاعو، مينصحش برشا ليش تخلطو شوية برك. الليكيد شوية هو قلنا عبارة عن تطبيق باش يعمل لي ديمي بلا هذيك. نصبوها في البقعتها وتوا نحطو اللاكس نتاعنا. كون هذيا ركبناها نخلوها حتى تشيح، هي تشيح في السفيسة يست 2-3 مينوت. نسكرو نتاعنا ونستناها تشيح، ونطندوها حتى تشيح. نكمل نضيفو الفرن نتاعنا خاطر
معدود الكيس. شوف كيف الدور إذا ما عادش الجو اللي كان فيها كانت تدور في الهواية، توا كبرت تدور. توا هذا كبار الدقات مثل الرسم تاعنا. توا شوف كيفاش تطبخ وتدور ليبر. الرجل هذايا عنده سنين هذوما يدخلوا في القب عندهم هذا، والرجل متاعنا شلون تعمل ضغطه أزيد في الجهة هذا. انت تشوف فيها يعني توا كوتي ميكانيك سعيد ونرجعها ركبوها. شوف هذا الموس تاعها هذا ما كنتش فاكر في الدور ما عادش كتجي. توا نكملو نركبو الماكينة تاعنا.
قبل ما نكملوا نركبوها مرة واحدة، نجربوها توا. هذه عندنا سر الأماني ظريف. من بعد مرة تاخد شوية عليها، نعاودو نركبوها كده. نجربوا نحطوا شوية ماء باش نشوفوها إذا تحمل ولا لا. باش نجربوها بطرف الماء كما قلنا. حطينا الماء، نجربوها في المليان معناها كأنها وهكا رجعت ماكينتنا تخدم لاباس عليها. ونبقى كان باش نوريكم، ونلتقينا في حلقة جاية إن شاء الله نكمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.